فسال على اسلام صادق، وانا هنا استغربت ايه علاقه اسلام صادق بالموضوع. فبيسال عليه، فانا جيت قلت له الاستاذ اسلام صادق وايه علاقته بالبرنامج؟ قال لي ما هو اللي ماسك رئيس تحرير البرنامج وهو المسؤول عن البرنامج. استعجبت بقى كده، والاستاذ اسلام صادق دخل، قام النائب محمد اسماعيل بيقول له ده، قال له ده اسلام علوي حد انا مقتنع بيه وعايزه يكون له دور معانا في القناه اضافه كبيره. فقعدت مع الاستاذ اسلام صادق، قعده ما طولتش 3 دقايق على بعضها. بيقول لي انت لونك ايه في الاعلام؟ يعني قلت له يعني ايه لوني ايه؟ قال لي يعني انت بتنتمي لايه ولا بتعمل ايه؟ قلت له والله انا لو الزمالك بيعمل حاجه كويسه بقول بيعمل حاجه كويسه، ولكن انا لست موجه. لقيت القعده وطريقتها اختلفت، قلت له بدا يسرح. بعدها ب3 دقايق قام سابني وقام. حتى من النائب محمد اسماعيل استغرب، بيقول لي انتوا اتفقتوا عليه؟ قلت له ما اعرفش والله، الراجل مره واحده قاعد معايا قام مسك الموبايل وقام مشي، قام راح وقف معايا تقريبا حوالي نص ساعه شويه، وقام رجع للنائب محمد اسماعيل وقام قال لي خلاص يا اسلام خلينا نشوف برنامج تاني وخلينا نشوف الدنيا. فانا ضحكت، فقال لي لا معلش مش مشكله وخلاص، هم ليهم فورمات معين ومعرف ان انت بتقدم اعلام ليس موجها. اما الراجل على طول قال لك ده فورماته ضد بقى القصه دي، لا هو عايز اعلام باللي انتوا شايفينه دلوقتي ده، لازم تكون قاعد كاره للنادي الاهلي وبتقول كلام سطحي، وده اللي واضح، انا مش بقلل. هو احنا في النهايه كمذيعين بيبقى لي احنا شياطين، عشان بس ما اجيب لكم الاخر، احنا شياطين. احنا نعرف لو عايزين، لو عايزين نقلب الحق باطل ونقلب الباطل حق، ونعرف نبقى في مره محامي الشيطان ومره نبقى ملاك مجنح بالاجنحه، ونحب نطلع اللي قدامنا ده يا اما حد فله شمعه منوره يا اما نطلعه سواد الدنيا فيه. وفينا كمان ان احنا نعرف نحمي ضيفنا ونظبطه ونلحقه كمان لو غلط، وفينا ان انا استدرجه للغلط وادوس على رقبته واخلص عليه. هتقولوا لي ايه البلاوي السوداء؟ هقول لكم هي دي ادوات موجوده للاعلامي. ايه الحاجه الوحيده اللي تخليه ما يعملش كده؟ اخلاقه ومهنيته وضميره.